فيه الغرفة اللي بدكم تناموا فيها هلا بدنا نمنع أي حساسية، سواء غبار سواء جراثيم في الجو. ففي هاي الحالة الغرفة لازم تكون مهوية، الشراشف لازم تكون مغسولة بشغلات طبيعية، الأفضل مياه ساخنة مع شوية خل اللي تتعقم، ما يكون في روائح ثانية. الروائح المسموح فيها فقط اللي هي الريحان، الزعتر، النعنع، البابونج، اليانسون، هذه الليمون، الملح، هذه كلها روائح مسموح فيها بالغرفة عشان نقدر ننام مظبوط، ويكون في عتمة ويكون في صوت، في تهوية مظبوطة. وفي هاي الحالة بننتقل لوضعية النوم الأصح. احنا حكينا انه يعني الاغلب بفضل وضعية النوم على الجنب اليمين، مش عشان الجنب اليمين لما ننام على الجنب اليمين بيكون في تروية اكثر للدورة الدموية للرئتين، القلب في المنطقة الشمال بيكون مرتاح، الكبد بيكون مرتاح، والجهاز التنفسي والدماغ افضل وضعية لراحته. واحنا بنحكي هلا عن مشكلة تنفسية، تضيق في الاقنية. اذا بدنا نختار النوم على الجنب اليمين والنوم على الظهر بوضعية الركبة في وضعية معينة. المطلوب مني بده يكون عندي المخدة هاي اللي هي مخدة طبيعية، بس بدي أعليها شوية وأعمل لها ادجستمنت، أشوف بتمشي مع الركبة ولا لا. في هاي الحالة بنام على جنب اليمين، والادجست والتظبيط بده يكون إنه الركبة تكون مستقيمة من ناحية العمود الفقري والنخاع الشوكي. في هاي الحالة القناة هذه بتكون مفتوحة بشكل أفضل. وعشان أسهل الأمور على حالي لازم أحط مخدة أو مخدتين بين كتافي، يعني أبقى حاطط كتفي وعلى المخدة، والرجلين بين الرجلين بين مفصل الركبة يكون في مخدتين. في هاي الحالة أنا بكون نايم في الوضعية هذه اللي هي مريحة نوعا ما. اللي ما بتناسبه الوضعية هاي على الجنب، في هاي الحالة بده المخدة العادية يضمن انه مرفوعة شوية ومعدلة، ويبقى راسنا شايفين الزاوية اللي محطوط فيها الراس. هذه افضل زاوية، انها تكون المجاري الهوائية من الانف للرئتين للبلعوم مفتوحة بالشكل الصح. في حال انا شلت المخدة وحطيت راسي لورا